Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite des exercices de mathématiques pour les classes de première année. La page 13, les exercices 1, 2, 3, 11, 4, 5, 6 et 7. On va commencer. Exercice et problème. Page 13. Exercice d'application. تمارين تطبيقية. 1. Sans utiliser la calculatrice, effectuer يعني بدون استعمال المحسبة. مطلوب لنا إنجاز ديال هاد التمارين هادو. عندنا A est égal 15 moins entre parenthèses 7 moins 6 plus 3. باش غادي نبسطو هاد العملية دائما غادي نبداو باش بداخل الأقواس. نبسطو 7 ناقص 6 نحسبوها ومن بعد غنمشيو نحسبو 15 ناقص هداك العدد زائد 3. غادي نديرو 3 ب3 ونشوفو الأجوبة ديالهم. عندنا ب تساوي 15 ناقص 7 ناقص قوس 6 زائد 3. دائما كيف ما قلت لكم غادي نبادروا اننا نحسبوا داخل الاقواس اولا. ما غاديش نمشيو نحسبوا هكا ولكن تنحطوا العمليه كما هي وتنحسبوا داخل الاقواس اولا. يعني 15 ناقص 7 تنحسبوا 6 زائد 3 تعطينا 9. اذا هذه هي اننا سنحسبوا داخل الاقواس اولا. ثم ثالثا عندنا سي تساوي 15 ناقص entre parenthèses 7 ناقص moins 6 plus 3. كذلك غادي نبدرو باننا نحسبو داخل الاقواس. تنكتبو 15 ناقص وتنمشيو الحساب ديال هاد داخل الاقواس. نحسبو 7 ناقص 6 تعطينا 1 1 زائد 3 تعطينا 4. اذا 15 ناقص 4. غادي نشوفو الجواب ديال ثلاثه العمليات اولا. غادي نديرو 3 ب3. إذن على بركة الله عندنا A est égal 15 moins entre parenthèses 7 moins 6 plus 3. هي 15 ناقص 7 ناقص 6 عطاتنا 1. إذن عندنا واحد الإشارة سالبة. إذن غتاخد إشارة سالبة. داخل الأقواس غياخد واحد الإشارة سالبة اللي هي ناقص 1 زائد 3 تنحطوها. إذن غنمشيو على هذا المنوال من 15 ناقص 1 زائد 3 غتعطينا 15 ناقص 1 تعطينا 14 نزيدو عليه 3 تعطينا 17. إذن هذه هي النتيجة. بالنسبة لب 15 moins 7 moins entre parenthèses 6 plus 3. كذلك غادي نبداو بداخل الأقواس. غنديرو 15 moins 7 نحسبو داخل الأقواس عطانا رقم 9. لاحظوا أن كاين واحد الإشارة اللي كاينة وراء القوس اللي هي سالبة. إذن غتعود عندنا ناقص 9 داخل القوس 9 ولكن خارج القوس هي ناقص 9. إذا 8 ناقص 9 غتعطينا ناقص 1. فهذا هو إنجاز ديال هاد التمرين هذا. فملي بقات عندنا 8 ناقص 9 يعني شنو تناخدو هنايا؟ تناخدو إشارة أكبر عدد. أكبر عدد عندنا هو 9. الإشارة اللي حداه سالبة. إذا تنقومو بعملية الطرح وتنحتفظو بالإشارة ديال أكبر عدد اللي هو ناقص 9. إذا غنتعود عندنا ناقص 1. غادي نمرو لسي. سي تساوي 15 ناقص قوس 7 ناقص 6 زائد 3. إذا كيف ما قلت لكم غنبداو بداخل القوس باش نحسبوه. 15 ناقص نفتحو القوس نبداو بالحساب. 7 ناقص 6 تعطينا 1 زائد 3. إذا في المرحلة المجية 1 زائد 3 غتعطينا 4. إذا 15 ناقص 4. هاد الإشارة ديال الناقص يعني ضربناها في هاد العدد اللي كان داخل القوس. إذا عندنا ناقص 4. 15 ناقص 4 إشارة أكبر عدد كي دايرة. إشارة أكبر عدد هي 15 موجبة. إذا 15 ناقص 4 نقومو بعملية الطرح. 15 ناقص 4 تعطينا 11. نمر إلى دي. دي est égal à 19 moins entre parenthèses 15 moins entre parenthèses 12 moins 2. دائما تنبداو داخل القوس. يعني عندنا قوسين يعني تنبداو بالقوس الداخل من القوس الأول. فتنجسو هاد العمليه ديال 12 ناقص 2 من بعد ما تنبسطو تنديرو 15 ناقص داك العدد وفي اخر شي تنديرو 19 ناقص واحد العدد. اذا غنمروا الى او est égal 19 moins entre parenthèses. لاحظوا هنا عندنا جوج ديال الاقواس. اذا عندنا جوج ديال العمليات داخل الاقواس. عندنا الاولى ديال 15 ناقص 12 هي اللي غنقوموا بها اولا. من بعد ما تنحصلوا على واحد العدد تنقصوه من 2 واخر شي تنديرو 19 ناقص داك العدد المحصل عليه. غادي نمروا لF égal à 12,6 plus 3 fois 4,2 plus 1,8 fois 2 divisé sur 6.
كذلك دائما إلا ما عندناش الأقواس تنبداو بالضرب وتنتبعوه كذلك القسمة، ومن بعد تنبداو من اليسار إلى اليمين. إنجاز ديال دي تساوي 19 موان entre parenthèses 15 moins 12 moins 2. فلاحظوا عندنا هنايا جوج ديال الأقواس، فدائما غادي نبداو بالقوس اللي هو داخل القوس. عندنا 12 ناقص 2 تنحسبوها تعطينا الكالكول ديال 11. لاحظوا ان كاين واحد الاشاره ناقص تنضربوها في هذيك 11 تولي ناقص 11. عندنا كذلك 15 ناقص هاد 11 غتعطينا كم؟ غتعطينا 4 مع الاشاره ناقص غتعطينا ناقص 4. اذا العمليه غتصير هي 19 ناقص 4 تعطينا 15. اشاره اكبر عدد، قيام بعمليه الطرح العاديه ونشوفوا اشاره اكبر عدد اللي هو 19. اذا غنحصلوا على عدد موجب. نمر E est égal 19 entre parenthèses 15 moins 12 moins 2. غادي نبداو ب 15 moins 12 غتعطينا 3 moins 2 3 ناقص 2 غتعطينا 1 مضروب في 19 غيعطينا 19. إذا هذا هو الإنجاز ديال E. نمر F est égal à 12,6 plus 3 fois 4,2 plus 1,8 fois 2 divisé sur 6 est égal. فغادي نبداو بالضرب من بعد القسمة، ثم يعني تنسترسلو في الأجوبة ديالنا. 12,6 بلس 3 مضروبة في 4,2 تعطينا القيمة ديال 12,6. 1,8 في 2 تعطينا 3,6 مقسوم على 6. إذا عندنا 12,6 زائد هاد العدد اللي حصلنا عليه 12,6 زائد 3,6 مقسوم على 6 عطاتنا 0,6. إذا من هنا غادي نبداو من اليسار إلى اليمين. 12,6 زائد 12,6 زائد 0,6 غيعطينا القيمة ديال 25,8. إذا وصلنا للجي. G est égal à 12,6 plus 3 fois entre parenthèses 4,2 plus 1,8 fois 2 divisé sur 6. لاحظوا أننا عندنا نفس الأرقام تنبدلو غير الوضعيات ديال لي بارونتيز وكذلك زائد والضرب وهكا. فهنا نفس الأرقام ولكن تيبقاو غير تيتبدلوا لي بوزيسيون ديال الأقواس. إذا غنشوفوا كذلك شنو عندنا تساوي إيغال قوس entre parenthèses 12,6 plus 3 fois entre parenthèses 4,2 plus 1,8 fois 2 divisé par 6. K est égal à 12,6 plus entre parenthèses 3 fois 4,2 plus 1,8 fois 2 divisé par 6. إذا غادي نمروا باش نجاوبوا على هاد ثلاثة ديال التمارين أو ثلاثة ديال العمليات. فبالنسبة للجي شنو عندنا واحد العدد وكذلك عندنا القوس وعندنا القسمة. فغادي نبداو بادئا باش إلا عندنا الأقواس وعندنا الضرب وعندنا القسمة فتنبداو دائما بالأقواس بداخل الأقواس تنحسبوه نبسطوه نقوموا بعملية الضرب، وكذلك عندنا هنا الضرب غادي نقوموا بعملية الضرب في آخر قسمة عاد باش غادي نبداو من 12,6 ونكملوا. إذا على بركة الله عندنا 12,6 نحطوها ننزلوها كما هي. عندنا 3 مضروبة في غادي نبداو بالقوس أولا 4,2 زائد 1,8 شحال عطاتنا 6. غادي نضربوها في 2 مقسوم على 6. غادي نمرو كذلك ننزلو 12,6 زائد شنو غادي عندنا هاد 6 غنضربوها ضرب ثاني تنسبقوا الضرب هي 6 في عندنا 3 في 6 هي 18 مضروبه في 2 غتعطينا 36 تنقسموها على 6 تعطينا 6 عاد باش نجمعوا 12,6 زائد 9 غتعطينا 18,6 18,6. هذا بالنسبه للجي. الانجاز ديال هاد العمليه ديال اي شنو عندنا الاقواس وعندنا ضرب وقسمه في اخر شيء. اذا شنو غادي باش غنبداو بداخل الاقواس دي غادي نبداو بهادي وكذلك نحسبوا هادي ونبسطوها وتنضربوا هاد العدد في هاد العدد وتنقسموا. اذا نمر عندنا 12,6 زائد 3 شحال عطانا 15,6. 4,2 زائد 1,8 زائد 2 شحال عطانا هو القيمه ديال 8. هاد القوس هذا كامل عطانا شحال عطانا 8
مقسومة على 6. إذا شنو غادي نديرو؟ كذلك غنضربو هذا العدد في هذا العدد ونقسمو كذلك. 15.6 في 8 شحال عطاتنا؟ 124.8 مقسومة على 6 غتعطينا 20.8. الإنجاز ديال العملية ك يساوي 12.6 زائد 3 مضروبة في 4.2 زائد 1.8 مضروبة في 2 مقسومة على 6. شنو عندنا؟ غادي نبداو بداخل القوس، وفي داخل القوس غادي نبداو بالضرب. 3 في 4.2 شحال عيطينا 12.6. غادي نزيدو عليه هذا العدد غيعطينا القيمة ديال 14.4. إذن وعندنا 2 ومضروبين هاد 14.4 غادي نضربوها في 2 شحال تعطينا 28.8. غادي نقسموها على 6 غتعطينا 4.8. هذا باش غادي نجمعوها ب 12.6 زائد 4.8 غتعطينا 17.4. غادي نحصلو من بعد ما غادي نجمعو 12.6 زائد 4.8 غيعطينا العدد اللي القيمة ديالو 17.4. إذن هذه هي القيمة ديال ك. نمر إلى ليكزارسيس نيميرو 2. كالكولي مطلوب منا أننا نحسبو. عندنا أ تساوي 15 ناقص 2 فوا 2. دائما تنبداو بالضرب. في هذه الحالة غادي نبداو بالضرب غنحصلو على 10. 15 ناقص 10 غتعطينا 5. نمر إلى ب تساوي 10 في 13.5 ناقص 3.5. فأول شي غادي نضربو 10 في 13.5 غادي تعطينا القيمة ديال 135 ناقص 3.5. غنقومو بالحساب ديالها. سي تساوي 16 ناقص 6 في 2. غادي تحسبو 6 في 2 غتعطينا القيمة ديال 12. 16 ناقص 12 غتعطينا القيمة ديال 4. دي تساوي 8 زائد 2 في 6. غنبداو ب 2 في 6 تعطينا 12 زائد 8 غتعطينا 20. إجابة على l'exercice 2 page 13. A égale 15 moins 5 fois 2 غتعطينا القيمة ديال 15 ناقص 10. 5 في 2 10 مع ناقص غتعطينا ناقص 10. إذا غادي نحصلو على القيمة ديال 5. نمر B est égal à 10 fois 13,5 moins 3,5. شو تعطينا؟ تنشدو 10 نضربوها في 13,5 غتعطينا 135. تنزيحو الفاصلة تنزول الفاصلة بالعشرات. إذا غتبقى لنا 135 ناقص 3.5. غادي نطرحو هاد 3.5 من 135 غتعطينا 131.5. سي لدينا سي تساوي 16 ناقص 6 مضروبة في 2. دائما غادي نبداو بالضرب. 6 بجوج عطاتنا 12. إذا 16 ناقص 12 إشارة أكبر عدد اللي هو 16 موجبة. إذا العدد اللي غنحصلو عليه هو عدد موجب. 16 ناقص 12 غتعطينا الرقم ديال 4. سي يساوي 4. نمر إلى دي. دي تساوي 8 زائد 2 مضروبة في 6. نضرب 6 في 2 تعطينا 12. نضيفها على 8 تعطينا 20. إذا دي تساوي 20. تمرين 3 صفحة 13. Effectuer sont utilisés de calculatrice puis ranger dans l'ordre croissant les nombres A, B, C et D. فعندنا بتيتا عندك فيها A, B, C, D وكذلك بتيت B, A, B, C, D. مطلوب منا أننا نحسبوا هاد العمليات بدون استعمال المحسبة. Effectuer utiliser sans utiliser le calculatrice يعني نحسبوا بلا استعمال المحسبة. وكذلك range dans l'ordre croissant les nombres A, B, C, D يعني وكذلك نرتبوهم ملي نلقاو القيم ديالهم في ترتيب تزايدي ordre croissant ترتيبا تزايديا. إذا عندنا A تساوي 28 moins 8 fois 1,6 moins 1,4. B égale 28 عندنا entre parenthèses 28 moins 8 fois 1,6 moins 1,4. أما بالنسبة ل C égale 2.
c'est égal 28 moins, entre parenthèses, 8 fois 1,6 moins 1,4. بالنسبة ل D est égal 28 moins 8 fois, entre parenthèses, 1,6 moins 1,4. الملاحظ هو أنه عندنا نفس الأعداد، فقط هناك شونجمون ولا تغيير في الموضع ديال الأقواس. هذا ما كاين، يعني ما كاينش واحد تغيير في الأعداد ولا هكا، فقط عندنا واحد شونجمون فاش في لونتر بارونتيز تنبدل لهم الأمكنة ديالهم. فغادي نقرا جميع الأسئلة باش نمروا الجواب. بتيت بي، عندنا A est égal à 23 fois 16,1 plus 23 fois 2,9. بالنسبة ل B est égal 11,1 fois 17 moins 1,1 fois 17. C égale 5,4 fois 2,3 plus 2,7 fois 5,4. أما بالنسبة ل D est égal à 10,07 fois 8,7 moins 8,7 fois 0,07. إذا غادي نقوم بالإجابة على هاد العمليات. إذا غادي نبداو على بركة الله بالإنجاز ديال التمرين الثالث الباج 13. عندنا A تساوي 28 ناقص 8 مضروبة في 1.6 ناقص 1.4. غادي نجزو هاد التمرين، غادي نبداو بالضرب. إذا 28 ناقص، ملي ضربنا 8 في 1.6 غتعطينا 12.8. ما تنسوش الإشارة ناقص تنحطوها كذلك، وعندنا ناقص 1.4. إذا غادي نبداو من هنايا وغادي نمشيو نبسطو عادي. 28 ناقص 12.8 تعطينا 15 ناقص فاصلة 2 ناقص 4.1.4 يعطينا 13.8 13.8. نجزو التمارين ديالكم في لي برويون ولا في الدفاتر وتأكدوا من الأجوبة. B est égal هي 28 قوس 28 ناقص 8 مضروبة في 1.6 ناقص 1.4. كذلك غادي نبداو بدائخ الأقواس، فنتابعوا دائما تنبداو بالداخل الأقواس تنتبعوه بمضروب أو مقسوم على حسب شنو معطينا في التمرين، وفي آخر شيء إلا بقاو لنا غير الإشارات ديال زائد وناقص فتنبداو من اليسار إلى اليمين. إذا على بركة الله غادي نبداو بداخل الأقواس. 28 ناقص 8 تعطينا 20 مضروبة في 1.6 تعطينا 32 نطرحوها من 1.4 تعطينا 30.6. نمر إلى سي. سي تساوي 28 ناقص قوس 8 في 1.6 ناقص 1.4. فغادي نبداو دائما بداخل الأقواس، تنحطوا الرقم ديال 28 حيت ما غاديش نبداو به ناقص، فتندخلوا الأقواس باش نحسبوا 8 في 1.6. غادي نبداو بالضرب، هي 12.8 نطرحوها من ناقص 1.4 غتعطينا 11.4 مع الإشارة اللي كانت هنا منزلة، إذا هي ناقص 11.4. 28 نطرحوها من 11.4 غتعطينا 16.6. عدد موجب، علاش؟ إشارة أكبر عدد اللي هي 28 موجبة، نقوموا بعملية الطرح العادية، فغادي نحصلوا على عدد موجب اللي القيمة ديالو 16.6. بالنسبة لدي، دي تساوي 8 زائد 2 مضروبة في 6. غادي نبداو بالضرب، 2 في 6 تعطينا 12 12 زائد 8 تعطينا 20. إذا كان مطلوب منا أننا نرتبوا ترتيب تزايدي، فالترتيب التزايدي على هذا المنوال A أصغر من B أصغر من A أصغر من C أصغر من B أصغر من D. إذا D هي أكبر وحدة وتبعها B وتبعها C وتبعهم A. نمر لبتيت B. لدينا A تساوي 23 مضروبة في 7.1 زائد 23 مضروبة في 2.9. دائما تنبداو بالجداءات. إذا إلا ضربنا هذا العدد في 7.1 غيعطينا القيمة ديال 163.3. إلا ضربنا 23 في 2.9 يعطينا القيمة ديال 66.7. نجمعوا هذين العددين غنحصلوا على الرقم ديال 230. 230. نمر إلى B.
ب يساوي 11.1 مضروبة في 17 ناقص 1.1 مضروبة في 17. إذا غادي نقوموا بعملية الضرب. هي الأولى غتعطينا 11.1 مضروبة في 17 غتعطينا القيمة ديال 188.7 والعدد ديال 1.1 في 17 غتعطينا 18.7. نقوم بطرح هذا العدد من هذا العدد غنحصلوا على العدد ديال 170. نشوفوا سي يساوي 5.4 مضروبة في 2.3 زائد 2.7 مضروبة في 5.4. إذا نقوم بحساب الجداء. أولا الجداءات فغير نحصلوا على الجداء الأول غيعطينا 12.42 الجداء الثاني غيعطينا 14.58. نجمعوا العددين غنحصلوا على الرقم ديال 27. غادي نجمعوا هذين العددين باش نحصلوا على الرقم ديال سي اللي تساوي لنا 27. غادي نشوفوا دي يساوي كم؟ يساوي 10.07 مضروبة في 8.7 مطروحة من 8.7 مضروبة في 0.07. إذا شنو غادي يعطينا هذا الرقم؟ هذا غيعطينا هذا الضرب هذا غيعطينا القيمة ديال 87.609. مع هذا الضرب غيعطينا 0.609. فالطرح ديال هذين العددين غيعطينا 87. إذا وصلنا باش نرتبوا الأعداد ترتيبا تزايديا من الصغير للكبير. إذا الصغير عندنا هو سي تبعو دي تبعو أ تبعو بي هو الأكبر. نمر إلى التمرين الرابع صفحة 13. page 13. Quelles sont les expressions factorisées؟ يعني ما هما العبارات اللي هما مختزلين أو معملين في هذا التمرين هذا. باش نقولوا أن عبارة معملة تنكون عندنا فقط الجداءات. فإلا شفنا أ عندنا هنايا نشر، دي كذلك النشر، عندنا زائد، دوم عندنا لاديسيون. إذن هنا ما عندناش الفاكتوريزاسيون، عندناش التعميل. ب عندنا جداء. إذن هنا غادي نقولوا راه هنا العبارة معملة. إذن l'expression est factorisée. كذلك أو عندنا هنا جداء 4 مضروبة في العدد ديال 2. إذن حتى هاد العبارة ديال أو فراها معملة. نمروا لسي، عندنا إكس وعندنا زائد وزائد، كاينه لاديسيون. إذن ما كاينش هناك تعميل. فهنايا عندنا نشر ديفلوبمون. كذلك هنايا عندنا النشر ما عندناش التعميل. إذن لي زيكسبرسيون اللي هما فاكتوريزي فعندنا بي و او. Exercice numéro 5. Factoriser les expressions suivantes. فعندنا العبارة A 16x plus 4. طلب لنا أننا نعملوها فتنشوفوا العامل المشترك. هنا غادي نقوموا بالتفكيك ديال 16 غتعطينا 4 في 4 x زائد 4 غادي نعملوه بعدد 4. b إيكالا 9 موان 72x. إذا شنو غادي نعملو؟ كذلك هنا غادي نفكو هذا العدد، نفكوه بمعنى أننا نشوفوا العدد اللي غيعطينا 72 جدول الضرب. إذا 9 فاش 9 في 8 غتعطينا 72. إذا نعملو بالعدد اللي هو 9. غادي نمروا للسي. عندنا 12 ناقص 8 إكس. عندنا 12 ناقص 12 هي 3 في 4 و 8 هي 4 في 2. إذا العامل المشترك بيناتهم اللي تيكون هنا وتيكون هنا هو 4. إذا غادي نعملو هنايا بالعدد 4. نمر دي إتيكالا موان 6 إكس موان 18. كذلك تنشوفوا العامل المشترك بيناتهم. 6 هي 3 في 2 و 18 هي 3 في 6. إذا العامل المشترك غادي نشوفوا دي إيكالا موان 6 إكس موان 18. فعندنا موان 6 إكس ناقص 18 هي 3 في 6. إذا عندنا 6 هنا و 6 هنا غادي نعملو ب 6 وغتبقى لنا فقط 3 هنا. غتبقى لنا ناقص ولا عملنا بناقص 6 غادي يكون العامل ديال إكس زائد 3. غادي نمرو لأو يساوي 9 إكس زائد 6.
فنشوفوا العامل كذلك المشترك ما بيناتهم 9 تساوي 3 في 3 و 6 هي 3 في 2. إذن العامل المشترك بيناتهم وهو رقم 3. غادي نعملوا به. نمر إلى اف يساوي 42 ناقص 14 إكس. إذا غنشوفوا العدد اللي تيعطينا 42 هو 7 في 6 ناقص 14 هي 7 في 2. إذا غادي نعملوا برقم 7. نمر سادسا ديفلوبي لي زيكسبرسيون سويفون. كذلك حنا مازال فاش لا هنا مرينا لاش نشر. باش غادي نشرو لدينا تساوي 3 عامل لإكس زائد 6. نعملو تنضربو هاد العدد هذا في إكس ونزيد نديرو زائد ونضربو 3 في 6. نمر إلى بي يساوي 5 عامل ل6 ناقص إكراك. نضربو 5 في 6 ونديرو الإشارة ناقص ونضربو 5 في إكراك. سي يساوي ناقص 7 عامل 2 زد موان 3. كذلك غنضربو هاد العدد اللي هو سالب في 2 زد ونديرو ناقص ونضربو هاد العدد اللي هو سالب في 3. نمر إلى دي يساوي ناقص 8 عامل لناقص 5 ناقص 3. غادي نشرو ناقص 8 نضربوها في ناقص 5 ونديرو ناقص ونضربو ناقص 8 في 3. كذلك عندنا او هي 6 تنضربوها في 4 و 6 كذلك نضربوها في ناقص 9. بالنسبة لأف ناقص 12 في ناقص 5 زائد 3 نضربو ناقص 12 في ناقص 5 ونزيدو ناقص 12 في 3. غادي نمرو الإجابة على التمارين 3 4 5 يعني وهي مكتوبة. الإجابة ديال l'exercice numéro 4 page 13. Les expressions factorisées sont B et E. يعني العبارات اللي هما معملين وعندنا العبارة B والعبارة E. نمر l'exercice numéro 5. Correction de l'exercice numéro 5. عندنا العبارة ديال A est égal à 16x plus 4. طلبنا أننا نعملو. غادي نشرو بمعنى جدول الضرب. عندنا 16 شنو هي 16 هي 4 في 4 إكس زائد 4. فقط فككنا هذا الرقم هذا. إذا شنو هو العامل المشترك؟ هو هذا اللي مدورين عليه بالأحمر تيتعاود هنا وتيتعاود هنا. إذا غادي نعملو به. هذا هو التعميل. تنحطو 4 وتنفتحو قوس. شنو بقى لنا 4 إكس زائد 1. إذا 4 إكس زائد 1. فهذا هو التعميل ديال العبارة 16 إكس زائد 4 تعطينا 4 عامل ل 4 إكس زائد 1. نمر إلى B. B égale 9 moins 72 إكس. كذلك تنقوم بالتفكيك ديال العدد ديال 72. 72 وهي 9 في 8. إذا ظهر لنا العامل المشترك. عندنا 9 في الأول وعندنا 9 في الثاني. إذا هذا هو العدد اللي غادي نعملو به. هذا هو العامل المشترك ما بين هذين العددين. قمنا بالتعميل بعد 9 شنو بقى لنا 1 ناقص 8 إكس. 1 ناقص 8 إكس. إذا هذا هو التعميل ديال العبارة ب. 9 ناقص 72 إكس تساوي 9 عامل لواحد ناقص 8 إكس. نمر إلى العبارة C. C égale 12 moins 8x. فكذلك مطلوب لنا التعميل. غادي نفكو العدد 12 هو 4 في 3 ونفكو كذلك الرقم 8 هو 4 في 2. إذا ظهر لنا العامل المشترك اللي هو 4. غادي نعملو به. إذا عملنا ب4 غيبقاو لنا 3 ناقص 2x. 3 ناقص 2x. إذا العبارة سي 12 ناقص 8 إكس التعميل ديالها هو 4 عامل ل 3 ناقص 2 إكس. نمر إلى دي. دي إيكال موان 6 إكس موان 18. كذلك شنو غادي نعملو هنايا؟ فإلا لاحظتوا أن 6 من المضاعفات ديال 8. عندنا سي موان 6 إكس موان 18 هي 6 في 3. إذا ظهر لنا العامل المشترك هو 6. إذا غادي نعملو باش نبقى في هذا الجنب هذا بقى لنا ناقص إكس ناقص 1 إكس أو ناقص إكس.
ناقص 3 ناقص 3. إذن فالتعميل ديال العبارة دي ناقص 6 إكس ناقص 18 هو ناقص 6 عامل لواحد إكس زائد 3، وبيان تنقولو ناقص 6 عامل لإكس زائد 3. عندنا العبارة أو تساوي 9 إكس زائد 6. كذلك في التعميل غادي نفكو هاد العدد ونفكو هاد العدد. 9 هي 3 في 3 إكس، و 6 هي 3 في 2. إذا ظهر لينا العامل المشترك هو 3. غادي نعملو بيه شنو غيبقى لنا؟ بقى لنا 3 إكس زائد 2. إذا هذا هو التعميل ديال العبارة أو. 9 إكس زائد 6 تساوي 3 عامل ل 3 إكس زائد 2. نمر للأف. عندنا العبارة اف إيكال 42 موان 14 إكس. كذلك غادي نقومو بالتفكيك ديال 42 هي 7 في 6 و 14 هي 7 في 2. ظهر لينا العامل المشترك اللي هو 7. غادي نعملو به. فإلا لاحظتوا عندنا 7 في 6 ناقص 7 في 2 إكس، و 6 كذلك إلا فككناها عطاتنا هي 3 في 2. إذا إلا لاحظتوا في الجزء الأول شنو هما الأعداد اللي عندنا 7 و 2، وهما كذلك اللي تعاودونا في الجزء الثاني. إذا 7 في 2 عطاتنا 14 و 7 في 2 14. إذا غادي نعملو ب 14. شنو غيبقى لنا؟ غتبقى لنا فقط 3 في الجزء الأول موا إكس 3 ناقص إكس. إذا هذا هو التعميل ديال العبارة اف 42 ناقص 14 إكس. لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس 6 باج 13. فمطلوب منا ديفلوبمون يعني النشر. عندنا العبارة أ إتيغال 3 عامل إكس بلس 6. فغادي نشرو نضربو 3 في إكس تعطينا 3 إكس، ونضربو 3 في 6 عطاتينا 18. هنا الإشارة موجبة ما تتأثرش. إذن النشر ديال العبارة أ هو 3 إكس زائد 18. نمر إلى العبارة ب. 5 عامل ل6 ناقص إكراك. فقط نضربو الطرف الأول في 6 وكذلك نضربوها الطرف في ناقص إكراك. 5 في 6 30 و 5 في ناقص إكراك هي ناقص 5 إكراك. إذا هذا هو النشر ديال العبارة ب 30 ناقص 5 إكراك. فبالنسبة للسي لدينا سي تساوي ناقص 7 عامل ل 2 زد موان 3. غادي نشرو ناقص 7 نضربوها في 2 زد غتعطينا ناقص 14 زد، وناقص 7 نضربوها في ناقص 3 غتعطينا زائد 21. ناقص في ناقص تعطينا زائد، والعدد في العدد غيعطينا 21. تنضربو الإشارة في الإشارة والعدد في العدد. إذا هذا هو النشر ديال سي تعطينا ناقص 14 زد زائد 21. وصلنا لإكسبرسيون دي إيكال موان 8 عامل لناقص 5 ناقص 3. فقط نضربو هاد العدد في ناقص 5 ناقص مع ناقص نضربو الإشارة في الإشارة غتعطينا زائد. دائما سالب في سالب، سالب مضروب في سالب تعطينا موجب، والعدد في العدد 8 في 5 40. سالب في سالب غيعطينا موجب، والعدد في العدد غيعطينا 24. إذا المجموع ديال هذين العددين غيعطينا القيمة ديال 64. نمر إلى أو. فبالنسبة لأو تساوي لنا 6 عامل ل4 ناقص 9. غادي نضربو موجب في موجب غيبقى موجب، والعدد في العدد هو 24. كذلك موجب في سالب سالب، دائما الإشارة إذا كانوا إشارتين مختلفتين تتغلب الإشارة ناقص. موجب مضروب في سالب تعطينا سالب، وعدد في عدد تعطينا 54. إذا إلا شدينا هذا العدد نقصناه من هذا العدد غيعطينا. فإلا لاحظتوا 24 ناقص 54 ميمكنش، امبوسيبل. علاش؟ حيت هاد 24 العدد صغير. إذا تناخدو إشارة أكبر عدد اللي هو 54، تنحطو الإشارة ديالو ونقوم بعملية الطرح اللي هي عادية كيف ما تقوموا بها في العادي. فكيف ما قلت لكم 24 ناقص 54 فلا يمكن. علاش؟ لأن 24 عدد صغير،
فماذا نقول يعني في هذه الحاله هذه؟ الا تحت لكم تمرين في الحاله هذه شفتوا عدد صغير ناقص عدد كبير، شنو غتديروا؟ تناخذوا اشاره اكبر عدد تنحطوها، ثم نقوم بعمليه الطرح اللي هي عاديه، فتتحصلوا على ناقص 30. العباره اف est égal à moins 12 عامل لي ناقص 5 زائد 3 اللي هي عندنا الاشاره في الاشاره، ناقص في ناقص تعطينا زائد، سالب في سالب تعطينا موجب، 12 في 5 تعطينا 60، سالب في موجب تعطينا سالب. علاش الاشاره دائما ناقص؟ الا كانت مضروبه في موجب تعطينا ناقص، تتغلب ناقص 12 مضروبه في 3 تعطينا 36. اذا غادي نقوموا بعمليه الطرح العاديه. علاش؟ عندنا العدد الكبير ناقص العدد الصغير، عطينا الرقم ديال 24. Exercice numéro 7. Développer les expressions suivantes. فعندنا العبارات التالية مطلوب لنا أننا نعملو النشر. عندنا العبارة الأولى وهي أ تساوي قوس ناقص 3 زائد إكراج مضروبة في 9. ففقط هاد 9 هنا عوض تكون هنايا حولوها لهنا، يعني باش يشوفوا واش هكا يقيسوا النبض، واش تخافوا من هاد التحويلات أو عادي. إذا غادي نعوضو 9 هنا كما العادة ونضربو 9 في ناقص 3، أولا غتعطينا ناقص 27 ونضربو 9 في إكراج تعطينا زائد 9. نمر إلى ب تساوي ناقص 6 عامل 2 إكس ناقص 7. تنضربو ناقص في موجب، ناقص في زائد تعطينا ناقص، والعدد في العدد تعطينا 12 إكس، ناقص في ناقص تعطينا زائد، أس في 7 تعطينا 42. نمر إلى س تساوي 3 تي زائد 2 مضروب في 8. غادي نضربو 8 في 3 تي غتعطينا 24 تي، و 8 في 2 16. نمر إلى دي إيكال موان 8 عامل لي 9 ناقص 7 إكس. تنضربو السالب في الموجب تعطينا سالب، و 8 في 9 غتعطينا 72. وكذلك غادي نضربو ناقص 8 في ناقص 7 ناقص 8 ناقص في ناقص تعطينا زائد، و 8 في 7 تعطينا 56. إذا غادي نمرو باش نشوفو ناقص 8 زاد غنضربوها في 4، وناقص 8 زاد غنضربوها في ناقص 3 زاد. فلاحظوا هنايا عندنا ناقص مع زائد تعطينا ناقص، لكن في الطرف الثاني عندنا ناقص مع ناقص غتعود عندنا زائد. نمر إلى اف إيكالات تساوي 3 إكراج عامل ناقص 4 زائد 6 إكراج. تنضربو 3 إكراج في ناقص 4، من بعد تنضربو ثاني كذلك ونديرو زائد ونديرو 3 إكراج نضربوها في 6 إكراج. نمر الإجابة على التمرين السابع. لا ريبونس ديال ليكزارسيس 7 باج 13. فبالنسبة للإجابة كتكون على هذا الشكل. عندنا العبارة أ تساوي ناقص 3 زائد إكراج قوس مضروبة في 9. فمهما تكون عندنا 9 في هذا الجنب أو نحطوها هنايا فتنحولوها الضرب تبادلي ما كاينش مشكل. إذا غنضربو 9 في ناقص 3 شحال غتعطينا؟ 9 في ناقص 3 غتعطينا ناقص 27 ناقص 27، و 9 في إكراج غتعطينا 9 إكراج. إذا أ تساوي 9 إكراج ناقص 27. غادي نمرو العبارة ب تساوي ناقص 6 عامل ل 2 إكس ناقص 7. فبالنسبة للنشر ديال هاد العبارة هادي فتنضربو ناقص 2 في 2 إكس، من تما غنضربو الإشارة في الإشارة غتعطينا زائد، و 6 في 7 غتعطينا 42. إذا ب النشر ديالها عطينا ناقص 12 إكس زائد 42 ناقص 12 إكس زائد 42. غادي نمرو لسي. سي تساوي عندنا قوس 3 تي بلس 2 فوا 8. 8 غادي نضربوها في 2 وغادي نضربوها كذلك في 3 إكس. إذا غادي نشوفو 8 في 2 غتعطينا 16، و 8 في 3 تي غتعطينا 24 تي. إذا سي تساوي لنا بالنشر 16 زائد 24 تي، 16 زائد 24 تي. إذا غادي نعاود لكم هاد السطر هذا.
فبالنسبة للنشر ديال سي غيعطينا 16 زائد 24 تي. إذن هاد العبارة هادي بالنشر ديالها غنحصلو على 16 زائد 24 تي. نمر إلى دي. دي تساوي ناقص 8 عامل لتسعة ناقص 7 إكس تساوي، غنضربو ناقص 8 في 9 تعطينا ناقص 72 وناقص في ناقص غيعطينا زائد 8 في 7 تعطينا 56 إكس. إذا دي تساوي ناقص 72 زائد 56 إكس. نمر إلى أو. إذا العبارة أو تساوي ناقص 8 زد عامل لأربعة ناقص 3 زد. إذا غادي نضربو هاد الطرف في 4 ونديرو ناقص ونضربو هاد الطرف كذلك في 3 زد. فناقص مع ناقص غيعطينا ناقص وناقص مع ناقص غيعطينا زائد. إذا 8 في 4 تعطينا 32 زد و8 في 3 24 زد أس 2 زد في زد زد أس 2. إذا عندنا اف تساوي 3 إكراك عامل ناقص 4 زائد 6 إكراك. فبالنسبة للنشر ديال هاد العبارة هادي وهي 3 إكراك غنضربوها في ناقص 4 تعطينا ناقص 12 إكراك. الموجب مع الموجب غيعطينا موجب 3 في 6 غتعطينا 18 وإكراك في إكراك غيعطينا إكراك أس 2. إذا هذا هو النشر ديال العبارة اف.